تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي تطلي أو مربى حسب كيف انتو بتحكوه بالبلد اللي انتو عايشين فيها. احنا بنسميه تطلي بالمنطقة بلاد الشام، بس في ناس بالخليج بيحكوا أشياء تانية. يعني كل واحد بيحكي شكل. احكوا لنا انتو شو بتسموه، انه هذا مربى ولا مش مربى، تطلي ولا مش تطلي. ما بعرف فهمتوها، يعني مربى ولا مش مربى. كنا نعمل نتخوت عليها واحنا صغار، انت مربى ولا مش مربى. المهم، حبينا اليوم نجرب أنواع من الفواكه، وبرضه لأنه مرتي صيدلانية حبت تزيد فيديو للبطة اللي لقيناها برا وإحنا عم نصور. حب برضه تشوف إذا هذا المربى ولا مش مربى. بعدين بتعرفوا إنه البطة معكوس، البطة الحلوة الذكر والبطة مش كتير فظيعة الأنثى. سبحان الله، يعني أبصر زي هيك نفس الإشي عند الإنسان. المهم، فبدنا نبلش بالفواكه اللي هي الفراولة، التوت الأسود، وبعدين توت العلاق اللي هو الرازبري. فزي ما كنا عم نحكي، مرتي صيدلانية حابة تجرب أنواع من السكر المحليات. يعني أول شي نبلش فيها العسل. هي بتحب تجرب نشوف إيش أحسن إشي ممكن نعمله طبيعيا وللصحة ممتاز. بتشوفوا هون غني بالمضادات الأكسدة، بخفف السعال وفوائد تانية. بعدين شراب القيقب اللي هو ميبل سيروب، برضه نفس الإشي وفيه معادن تدعم المناعة وصحة القلب. هذا بيطلعوه طوالي من الشجرة، يعني زي الساب. وبعدين هلأ في أليولوس، هذا برضه نوع من المحليات، ما بيرفع سكر الدم وبرضه بدعم بالتحكم بالوزن. هلا احنا عادة بنستعمل فاكهة الراهب، سكر فاكهة الراهب مع الأرثروتول، بس هداك بصير في كريستالات لما تحطه بالبراد، يعني بالمبرد. هذا ما بيصير فيه، فحبينا نجرب نشوف كيف طعمه. ويعني هذا نوع من أنواع التجارب اللي بنحب نجربها في البيت مشان نشوف شو أحسن إشي ممكن نسويه للأكل تبعنا. بهاي الحالة المربى أو التطلي. فحطينا الفواكه على نار متوسطة، هي لحالها تبلش تطلع السوائل تبعتها، وإن شوي شوي بنبلش نفغص فيها. آه، يعني ما بدك تكون كتير حامية ولا كتير واطية، وخلي الغطا مشان تحافظ على السوائل اللي هي فيها. هلا إذا حابب برضو تفغصها بالأجهزة، هذا جهاز زي ما بقول أخوي الفزت فزت، لأنه هيك صوته. ونبلش نحرك فيها، تأكد إنه ما فيها قطع كبيرة. إلا إذا بتحب المربى يكون فيه قطع، في ناس بحب فيه قطع، ما في مشكلة. هلا بنخليهم على هدول زي شمعة، يعني هي بس شمعة مشان درجة الحرارة ما تكون تنزل. نحط العسل وشراب القيقب والأوليولوز على كل واحدة منهم، شوي شوي بنبلش نحرك فيها لحتى يدوب 100%. بعدين شوف كيف، معلقة معلقة بنفرجيكم إياه. يمكن بهذا اليوم قد ما دقنا تطلي ومربى، كل الجلي كان معالق، كل تفتح الجلاية كلها معالق. هلا بنزيد حبيبات الشيا، لأنه هذا بعطيك القوام الهلامي للتطلي أو المربى، فبتزيده حسب الحاجة. نفس الشيء السكر أو العسل أو القيقب هذا اللي عم نستعمله، بتضيفه قديش أنت بتحب حلاوة المربى أو التطلي. في ناس بيحبوا حلو، في ناس بيحبوا نص نص، في ناس بيحب يدوق الحموضة تاعت الفواكه عادة. هلا نفس الشيء سبحان الله، هون لما تحط التوت الأسود هذا كيف بتغير لونه، بصير على أحمر أكتر. هلا هذا غير عن التوت العادي اللي احنا متعودين عليه بالمنطقة الشرق الأوسط، ذاك برضه في توت أسود وفي توت أبيض توت أحمر. هذا غير بالمنطقة الأمريكية. التوت اللي احنا متعودين عليه بيجي من شجرة، هذا التوت جاي من شجيرة الصغار، هذول الشرب بسموها. فنفس الاشي منفغصه كلياته، وهي نفس المبدأ. بنحط العسل وشراب القيقب والأوليولوز عليه، ونخليهم على هاي الدفاية، عبارة عن شمعة تحت كل واحدة منهم، بس مشان يحافظ على درجة الحرارة وما يبرد بسرعة. بدنا إياه يذوب المحليات.
ونحرك كل واحدة لحتى يدوب. وزي ما قلنا لكم بتحطوا انتوا المحلي وتشوفوا إذا نسبة الحلاوة مناسبة إلكم. والأليولوز هذا اللي عم نحكي عنه آم، حلاوته تقريبا 70% من السكر العادي، فيمكن تضطر تزيد زيادة عن لو كنت عم بتحط السكر المتعودين عليه. والميبل سيرب والعسل نفس الاشي، فيه له طعم غير، فممكن انه تقلل مشان ما بدك طعم العسل يطغى او طعم الشراب القيقب يطغى، فبدك تكون يعني مشان هيك احنا عم نسوي كل هاي التجارب مشان نطلع بالاخير ايش اللي احنا بنحبه كعائلة. وهلا بحكي لكم النتائج باخر الفيديو. نفس الشيء هلا هون الرازبري نغطي، تأكد انك دائما تغطيه مشان السوائل ما تروح تتبخر، فبترد بترجع بتدخل في المربى. وهي هون بنحط العسل. طبعا بتقدروا تحطوا فواكه تانية، هاي احنا الفواكه اللي احنا حبينا ننقي فيها، بس في كتير شغلات تقدروا تستعملوها هاي تسووا منها مربى. انا بتذكر امي كانت تسوي مربى مشمش، في ناس بسوي عنب. العنب طبعا السكر فيه كتير اعلى، فبدك تكون برضو داير بالك قديش بدك تحط فيه. هلا هذا الشيا سيد مو شرط انت تحطه، بس طبعا احنا لقينا انه هذا لما تحطه بيكون مناسب. بعض الفواكه ما بيحتاج نفس الكمية لانه برضو فيها مواد هلامية. فهلا نسبيا لما نطلع على الاليولوز وشراب القيقب والعسل، معظم اللي بالعيلة بعد استخدام تقريبا 44 معلقة اكتشفنا انه احنا حبينا العسل اكثر اشي. ومن ناحية الفواكه الفراولة والرازبري اكثر اشي احنا حبيناه. بس صراحة رحنا جبنا اخوي، انه احنا ما حبينا كثير التوت الاسود، لما جبنا اخوي يجرب اكثر اشي عجبه التوت الاسود. فلقينا طريقة كثير سهلة انه نمسك كل المربى اللي سويناه ونبعث له اياه هو مشان يستفيد منه، بدل ما احنا نضلوا عنا وما حدا ياكله. فاحنا يعني ممتاز، فضلك تدور لحتى تلاقي اللي بحبه. بس هيك احنا حبينا العسل اول، والاليولوز تاني، وشراب القيقب ثالث. من ناحية الفواكه الفراولة والرازبري أول، والتوت الأسود تاني. وطبعا ممكن تأثر إنه هل هو كان فيه حلاوة، فالفواكه مرات بتكون حامضة مرات بتكون حلوة، فبدك تجرب كمان. يعني انت عم تشتري دوق لك كم من حبة، شوف إذا راح يطلع زاكي ولا لا، مشان تعرف قديش المحلي راح تجيبه. وإحنا مبدأ هاي التجربة كلها مشان نقلل السكر، استخدام السكر اللي بنعرفه المصنع، ونسويه إشي طبيعي كويس للصحة. وصحتين يا شباب.